Enregistrement. كيف بالي نوال رمضان؟ Je partage mon écran. Voilà. Alors, je vais créer un nouveau projet. Windows Form, là. Web. Oui. Alors, et Ajax ASP. OK. Alors, ce que nous allons essayer de faire, nous allons essayer de faire un formulaire où on va sentir le besoin de l'Ajax, c'est-à-dire une partie du formulaire qui va être rechargée sans recharger toute la page. Alors, on dit le projet, un nouvel élément, webform 1, ajouter. On dire aussi webform d'inscription. On va faire un petit truc simple. Dire un tableau. Tableau, insérer, tableau, 2 lignes, dire plus de lignes, 4, 5 lignes. Alors, dire une zone de texte. Text box. وندير واحد deuxième text box. وندير واحد le bouton. OK. وندير واحد الجريد فيو. Alors, on va imaginer que on va afficher مثلا les livres d'un auteur. دابا هنا نكتب saisir code auteur. وهنا تكون عندي un bouton سميتو afficher. D'accord. Lorsque je clique sur afficher livre, كيبان لي livres ديالو في هاد الجريد فيو. والفوق غادي يكون عندي des données. Alors, le contrôle غادي يكون غادي ندير هذا un text box, un password. Vous allez comprendre pourquoi j'ai choisi le password. Donc, je saisis un password. Je can dire le code de l'auteur, can dire afficher livre, ou كيبانوا لي les livres ديالو. Alors, غادي نزيد واحد la classe ado. Donc, j'ai déjà récupéré le code de la classe pour ne pas perdre trop de temps. System.data et using system.data.sql client. Lorsque je clique sur afficher livre, j'aurai besoin de la requête string requête égale select étoile from livre. عندي واحد la colonne auteur where auteur égale plus text point text. بوكس 2 مدام. Hein? 2 ماشي 1. 2 لا يكون فيه الباسورد. Oui, c'est vrai, merci. Je sais parce qu'on n'a pas bien renommé. 2. Oui, très bien. Alors, on va dire grid view 1. Point quoi? Point data source égale à ado.lecture base de données requête. Grid view 1. Data bind. الكود غير بغيت ندخلو باش نشوفو حنا نبقاو دايما في لادو. صافي je vais exécuter. Exécuter في الأول sans Ajax. Comme ça, on va voir la différence et comprendre.
Alors هنا غنكتب ان مود باس. حنا عارفين المود باس فاش كيوقع ليا ان بوست باك المود باس مالو كيتمسح ياك عاقلين عليها. Oui, madame. وي انا غادي ندير كود 10 افيشي ليفر ها هما كيبانو لي لو ليفر ديال لوتور نيميرو 10. تري بيان. شو الباسورد شنو طرا ليه تمسح وقع لي ان لا باج الي ريشارجي. دابا حنا شنو بغينا فاش نديرو افيشي ليفر ما تشارجاش لي لا باج كلها. شنو اللي يتبدل ليا هذيك لاباج هذا جريد اللي فيها الجريد فيو وهاد المود باس وهذا ما عندولاش يتشارجا يمشي ويجي. دونك اون فا ليميتي اون زون وغادي نقولوا ليه هي لا زون qui va être rechargée. Donc comment on va faire ça؟ شنو غادي خصنا واحد كنمشيو الاجاكس اكستنشن هنايا كنحتاجو واحد سكريبت مانجر غنحطو الفوق. اوكي ندير هنا انطري صافي انا خرجت فوالا. ومن بعد je vais spécifier la zone modifiable. La zone modifiable هي هاد السكريبت مانجر ضروري نديرو الفوق حيت هو كي va me générer le script Ajax d'une façon automatique بالفريمورك. حنا غير خصنا نجلسيو ونديبوزيوه الفوق ومن بعد غادي نجبد واحد لابديت بانيل وداك لابديت بانيل غنحط فيه لو كود كي فا ايتر ريشارجي. الوغ لو كود كي فا ايتر ريشارجي شنو هو؟ عندنا الجريد جريد فيو سي الجريد فيو بوحدها. شنو هو ليفينمون اللي كيهز ليا شكون اللي كيشارجي ليا الجريد فيو؟ سي لو بوطون. افيشي تكست دونك بوكس ضروري ندخل معايا حتى لو بوطون. دونك غادي نجي انا لهنا باش ما نتبرزدش وغادي نهز الوغ اس بي جريد باش ندخلهم حتى هما هنا بانيل. خصهم يكونوا عندي هنا هادي وهادي. دونك لافيشاج عندي ماشي هو هداك حيت درت لا طابل. الوغ كي غادي يبان هادشي شوفو لا سورس. الوغ شنو عندي هنا عندي ابديت بانيل شفتو التكست بوكس والباتن ما جايينيش في الابديت بانيل. دونك غنهزهم غادي نحطهم وسط الابديت بانيل. il fallait qu'à l'intérieur de l'update panel ندير une table. ماشي مشكل دابا هما جاوني بحال هكا حيت حطيتهم كلهم في تي دي وحده في اون سول سيلول. شفتوها كيفاش جاو مكيهمناش. بلوز امبورطون سي كو هاد لي 3 كونترول كلهم يكونوا في الابديت بانيل ما يكونش غير الجريد فيو بوحدها حيت شكون اللي غادي يلونسي لي الجريد فيو سي لو بوطون. وشنو اللي خارج ليا على الابديت بانيل خارج ليا هاد التكست بوكس اللي فيه الباسورد. alors on va réexécuter. alors دابا غنكتب ان باسورد هنا غادي ندير 10 ونقول لي افيشي ليفر. هنا اش كتلاحظوا المود باس ما تمسحش. صافي رماركي المود دو باس ما مشاش. شنو كيعني ما تشارجات ليش لاباج كامله من الاول تشارجا ليا غير هاد لابارتي هذا ما عندوش لي ليفر. هو المود باس باقي ما مشاش. فهمتوا؟ وي دونك بوغ امبليمونتي اجاكس في لا اس بي ما كنديرو حتى حاجه كندزو معناها لي كونترول كي فون طو لو طرافاي بور نو.
اوكي دونك لاش تنعقلو على كنهزو معنا داك لو سكريبت ماناجر في الاول اللي هو celui qui va générer tous les scripts JavaScript etc. وكنهز معايا ان كنترول ابديت بانيل. هاد ابديت بانيل شنو كندير فيه لي كنترول qui vont être mis à jour sans oublier le contrôle qui va me générer qui est en relation avec le contrôle à mettre à jour. هذا بايلا كنت عندي البوطون هو اللي كيجينيري ليا لا ميز ا جور دونك حتى البوطون خصو يكونوا في ابديت بانيل. اسكو سي كلير؟ هاد دابا عندي دو غري لا غري الاولى ولا غري الثانيه اللي سيليكسيونيت في الغري الاولى كتشارجا ليا الغري الثانيه. شنو خصني ندير في الابديت بانيل؟ الجريد الاولى بجوج نحطهم بجوج. دابا انا فاش كنسيليكسيوني في الغري الاولى مثلا ايماجيني هادي سي اون غري ندير حداها اون دوزيام غري وانا نقول الا سيليكسيونيت شي حاجه هنا تبان لي انا خصهم بجوجهم يكونوا وسط الابديت بانيل حيت هنا كنكليكي وهنا كيبان ماشي غير الثانيه بوحدها اللي تكون حيت دابا لوجيكمون كتقول شنو اللي خصو يتشارجي غير هذا بوحدو اللي يكون في الابديت بانيل الوغ كو سي فو خصني نهز معاه حتى الكونترول اللي مصيفط ليفينمون يكونوا بجوجهم وسط اللي غنكليكيو فيش دابا هنا البوطون كون الا خرجناه نشوف انا خرجت البوطون من الابديت بانيل تاكدوا منه في لا سورس ما كاينش وسط الابديت بانيل. شوفوا اسكو سا فا دوني شفتوا غيمشي المود باس. يعني شنو وقع شارجت لي لاباج كامله فهمتوا. Donc c'est important que le bouton il soit à l'intérieur de l'update panel, c'est obligatoire. من خرجت le bouton تشارجت لي toute la page. Donc l'update panel خصو يكون فيه حتى le contrôle اللي كي يديكلونشي ليا لي فيلم. مادام هذاك التكست بوكس نقدروا نخرجوه برا وين التكست بوكس اللي كنديروا فيه لو كود. وي حيت ما كيتمحاش منه لي دوني. ولكن بلاتي غادي نشوفو سكريبت ماناجر غادي يخدم به. نخرجو برا وندخلها ندخل البوطون. فوالا اتشارج على باج ما درتش كاين جو كخوا سيكول دا لا اتشارج على باج عرفتي هي نسو تساوي كل داخل. هذا هو المود باس وهذا هو 10 لا دونك ماشي اوبليغاتوار ما تشارجتش لاباج. داكور Donc, le plus important, c'était le bouton et le grid. Voilà. Donc, هذا هو le point essentiel باش نردو ليه البال هو داك لو بوطون. دونك الا كانت عندي الجري الاولى مع الجري الثانيه اللي كنكليكي في كيديكلونشي واللي افيشي بجوج كنديرهم في نعم البوطون حيت كديكلونشي و فوالا دونك هذه اللي بغيت نتعقلوا عليها حيت بحال دابا الا كان في ليكزارسيس هذا هو لي زيكزارسيس كيتحطوا بزاف تيقول لك كتكون عندك جري وفيها بحال ليكزارسيس اللي درنا اخر مره فداك الفان فورماسيون تيقول لك احنا كنا كنافيشيو في نوفيل باج هذاك لو بوطون سيليكسيوني باش كنسيليكسيوني لوتور وكيبانوا ليا لي ليفر ديالو كنت كنافيشي لي ليفر في اون اوتر باج الكوماند فيلد غادي نديرو كوموند فيلد وغنافيشيو لي ليفر في لا ميم باج
وإلا قالوا لنا نخدموها بلاجاكس خصني لي دو غري بجوج يكونوا في الابديت بانيل، ما تكونش غير الغري الثانيه. وي حيت الكاين الاولى كديكلونشي فيها الاخر كتافيشي فيها. فوالا هذا ديالي باش تحداو معاها، تحداو باللي هاد لي دو كونترول بجوج خصهم يكونوا وسط الابديت بانيل. متفقين؟ كتبقى ابديت بروغريس. ابديت بروغريس شنو فيها؟ هي تيقول لك لو طون دو شارجمون فاش انت فاش كديكلونشي كتافيشي ان ميساج. الوغ ابديت بروغريس كتقول ليه فين هو الابديت بانيل ديالو. الوغ اسوسييتد هي عندي هنايا associated update panel غادي نقول ليه حنا هو الابديت بانيل 1. وفي لو مومون اللي غتكون هو كيشارجي شنو هو لو ميساج كون فا افيشي ولا لا فوتو. دونك هنا نقدر ندخل اون فوتو ولا نقدر نكتب ان ميساج، نكتب شارجمون اون كور. اوكي المهم خلينا هادشي اللي مخربق في الديزاين. المهم نفهموا لو برينسيپ. دونك فوقاش غتبان ليا الشارجمون اون كور؟ غتبان ليا لو طون اللي هو غادي يجيب لي دوني. alors هنا سي لو مود باس، هنا 10 هنا افيشي. هنا بانت ليا الشارجمون اون كور. علاش؟ حيت ما كاينش داك الوقت ما بين وبين. فوالا تري بيان. داكشي علاش في التي بي عطاوكم شنو عطاوكم في التي بي؟ راكي هنا شوفها بروسيدور. سليب فوالا دونك سميتو اجاكس تي بي اجاكس. فين حليتو كاع؟ غنحلو من هنا. بروغرامي افيك اجاكس. الوغ شنو عطاونا في الاخر؟ عطاونا واحد ثريد سليب. نتسناو واحد 3 سكوند. دونك هي اللي غنمشي نديرها في هاد افيشي ليفر. دونك فاش غنقول ليه افيشي ليفر غنتسنى واحد 3 سكوند عاد نيكزيكوتي لا روكيت. دونك داك الوقت هما قالوا لنا في ليفيلمون تكست تشانج الاندكس في جريد فيو. حنا على حساب حنا غنديروا اللي بغينا دابا، حيت حنا اش كيطرا حنا كنديروا افيشي ليفر. فاش كنديروا افيشي ليفر كنتسناو هاد الكريد الثانيه تعمر. وي حنا غنعطلوها داك الوقت اللي غادي تعطل غادي يبان ليا داك لو تكست. الوغ هنا نديرو هاد الكونترول مود باس زوين كيوريك غيالمون كتشوفها واش تشارجات ولا ما تشارجاتش. هذاك درنا غير تيموان باش نتاكدوا بلي راه effectivement la page n'a pas été rechargée. ها هو chargement en cours 3 secondes قاعده تبان. شفتوا وي اون ايماج انيمي فيها داك اللودين ولا داك لو سيركل اللي كيبقى كيدور كتشوفوهم في دي باج. donc le temps de récupérer les données vous affichez avec le message. donc هذاك هو update progress. c'est clair? وي وي donc faire l'Ajax FlySP c'est un jeu d'enfant. كتفهم والو في l'Ajax ما عرف والو لا HTTP request لا حتى حاجه. كتجلسي script manager update panel update progress pour afficher un message d'attente وساليت. donc c'est ça le framework. كتكون عندي une abstraction de la technologie. J'utilise une technologie sans la maîtriser. Oui. الدور ديال الاجاكس هو لافيشاج صافي. ما نقدروش نديروا واحد الفورم ديال الانسكريبسيون ولا شي حاجه نصيفطوا بها لي دوني. كيفاش تصيفط بها لي دوني؟
عشان هذيك مثلا عندنا واحد الفورم ما بغيناش تشارجو ويصيفط لنا لي دوني في لاباز دوني، نقدروا نخدموها بلاجاكس ولا الدور ديالو غير لافيشاج غير افيشي لينا صافي. لا مش كي افيشي. نقدروا نديروا لانسكريبسيون لابديت. C'est un rechargement partiel de données. ماشي de données. C'est le rechargement partiel de la page. ما كنشارجيش la page كاملة، كنشارجي غير une partie de la page. هذا هو le but essentiel ديالو هنايا. واستعملو فاش ما بغيتي. فاش بغيتي دير لونفوا دي دوني، انت فاش غادي تخدم بهاد الاجاكس اكستنشن ما كتبلوكيش لاباج كلها. حيت حنا نورمالمون الا ما خدمناش به وجينا درنا لو بوطون انسكرير، اش كيطرا؟ لوتيليزاتور ما كيبقى يدير حتى حاجه، كيبقى كيتسنى حتى دوز ديك انسكرير ويشوف لا ريبونس من عند السيرفور باش يشوف واش غو ديريكسيون ولا افيشي ميساج. هذا كيتسمى مود سينكرون. جو سوي بلوكي، ما كندير حتى حاجه اخرى. Tu as compris? وي وي داكور. كنقدرش نصيفط بزاف ديال لي روكيت للسيرفور وهو يرجع ليا لي ريبونس. وي فهمت. فهمتي؟ ميرسي ماما. اما دير اللي بغيتي به. اما لو بوت اسينسيال سي كو tu bloques pas toute la page web. دابا حنا فاش كنا je vais réexécuter. اوكي ماما. alors d'abord alors هنا je saisis ندير afficher livre. le temps اللي هو كيجاوبني انا كنعمر عاوتاني في الفورمولير. شفتو كنت كنقدر نكتب في المود باس الوقت اللي هو كيجاوبني. شتي هو راه كيدير لي شارجمون اون كور وانا كنكتب ما بلوكيتش لا باج. دونك هذا هو الانتيغي بريمورديال ديال لاجاكس. دابا الا زولنا غادي نزول هادي باش تبان لي بلي لا باج تشارجات كامل. خرجت البوطون من لابديت بانيل. regardez la différence. دابا انا غنقول لي 10 غنقول لي afficher. داكشي اللي كتبت غيمشي ليا حيت تشارجات ليا لاباج. جو بوفي با ترافايي اون باراليل. حتى كون كتبت شي حاجه وعطاني لا مان فاش تشارجات لاباج مشى. اوكي alors il y a un truc le grid view qu'on n'avait pas vu, c'était le footer. نشوفو معاكم. Alors, هنا عندي في هاد grid view, qu'est-ce que je suis en train d'afficher? J'affiche la liste des livres. Maintenant, je veux ajouter واحد le footer à la fin de la grille qui va m'afficher le nombre total des livres. Donc, d'ailleurs, je profite de l'occasion de vous montrer ça. Donc, on va afficher les propriétés de la grille. Donc, les propriétés, on dit واحد show footer. Par défaut, il est false. Oui. Alors, lorsque je vais afficher les livres de l'auteur, les grid view 1. Footer row, j'accède directement au footer row.
pouvez spécifier واحد sales.sales. Alors footer هنا عندي شحال فيها من sales. Donc نقول لها sales 1 point text. Voilà. نقول لها nombre total de livres. Attention mes livres. وهذاك الفوتر عاوتاني je vais afficher le nombre total. Sales 2. Le nombre total غادي نقول ليه هي grid view 1 point rows point count point to string. Alors regardez ce que ça va donner. Donc, 3 minutes. Voilà, la dernière ligne, tu vois. Fait un nombre total de livres. 1. Donc, dès qu'il se met le footer, je peux lui changer de style. Alors, on indique les propriétés. Alors, footer style, non? Voilà. Non, on va le back color. Je peux choisir rouge. Border color. مدام Non. نقدروا نيفيتيو هذوك لي كولون لي زايدين. وي ديك الساعات كتقادة كيما بغيتي. نوريك غير البرانسيپ ديال الفوتر وصافي. دابا ديال كتافيشي سورتو في اون كوموند كتافيشي لي برودوي ومن بعد كتبغي تافيشي لا سوم توتال. عطينا ان بوتيت اكزومبل. دونك ديك 3 سكوند كتبقى كتعطلنا. ها هي الفوتر كتبقى بوحدها كتجي كتبان. جافيش في لا سيلول اللي بغيت. انا اختاريت ال1 و 2. اوكي. Donc voilà. Donc في fin de formation 2019 عطيتكم هاد la partie de l'Ajax واحد السؤال. Donc d'abord vous savez comment on va travailler. مدام عندك 2019 شي مابقاش عندي. ها 2019 عندك؟ نو. انا دابا نحطو لكم دابا نخدمو la première variante. Journée 1 variante. داكور. C'est bon, vous avez des questions? نو مدام. Je me réveille de son. Mais une petite fleur.